السلام عليكم. غادي نديرو واحد ليكزيرسيس. المهم لي سيونس الاولين راه هضرنا على هاد لي زايكون كاملين، على هاد لي غيبون، وشاك غيبون بلي زايكون اللي فيهم ديسان، موديفيكاسيون، لا نوطاسيون، لي كالك، لي بلوك. المهم هاد لي غيبون راه كان عليهم في لي سيونس الاولين، تقدروا ترجعوا ليهم بالنسبه اللي ما عمرو ما خدم بالاوتوكاد. اليوم غادي نديرو اكزيرسيس ديال واحد الباتيمون بالنسبه للناس اللي تيديروا الباتيمون. المهم ملي تتبغيو ديسينيو شي بلون في الباتيمون، اول حاجه تنديروها هي تنقادو ليشيل. باش نقادو ليشيل في الاخر خاصنا من الاول نديفينيو لونيتي باش باغي نخدمو. تتجي هنايا وتتجي هنا ايتيليتير دو ديسان، وتجي اونيتي تكليكي. ابخي تتجي هنايا وتتجي هنا راه كاينين لي زونيتي. بالنسبه للناس ديال الباتيمون تيخدموا بالسنتيمتر ولا بالمتر. المهم نخدمو بالسنتيمتر. ها هي صافي وتدير اوكي. كاين جوج بلايص، يا اما من هذيك البلاصه يا اما تجي من فورما هنا، غتجي هنايا كونترول دي زونيتي وتلقاها عاوتاني هي السنتيمتر والمتر. فوالا. ابخي تاني حاجه تنديرو تنبداو تنديفينيو لي كالك باش نخدمو، باش نسامبليفيو علينا الخدمه في الاخر نتسالي الخدمه. اول حاجه تنديرو، تاني حاجه من بعد لا ديفينيسيون ديال لي زونيتي تندوزو لي كالك، تنكريو لي كالك. اول حاجه تنجيو هنا نوفو كالك. هضرنا على هاد لي كالك، هضرنا عليهم سيونس بوحدها، تقدروا ترجعوا ليها بالنسبه للناس اللي ما عمرهم خدموا في اوتوكاد. راه كاين هاد لي زاي لا ديفينيسيون ديال هاد تو لي زايكون. المهم نبداو نديرو الكالك الاولى. نديرو لي زاكس باغ اكزومبل اكس، نديرو لا كولور ديالهم. نديرو هاد السيان. فوالا. نديفينيو تيب دو لين، كليكيو هنا، تنجيو نشارجيو لي زاكس، كليكيو على هذا نديرو ليه شارجي. ها هو اوكي. ابخي نديرو لي فونيتر، فونيتر نبدلو لا كولور ديالهم. لي فونيتر و لي بورت نديروهم بالبلو. فوالا اوكي. نبدلو تيب دو لين نرجعوه كونتيني. نديرو لي بورت نخليهم ميم كولور اون بلو. تيب دو لين كونتيني. فيريفيو ديما، فيريفيو هاد لي لين عندكم. نديرو لي ميور هنا. ناخدو ليه شي كولور واحد اخر، ناخدو مثلا هاد الاورانج. اوكي. تيب دو لين كونتيني. ليبيسور ديال لي لين تنخليوها عادي بار ديفو. لي بوطو نديروهم en rouge. Après نديرو كوطاسيون. هاد الكوطاسيون راه غادي نديفيني لي كولور ديالهم من بعد. المهم دابا ناخد لهم هاد الكولور هذا. في لابارتي ديال انوطاسيون غادي نقاد لي شيل و لي كولور و كلشي. في لابارتي انوطاسيون ندير كوطاسيون. نزيدو باقي اخر كوطاسيون بوطو ميل بورت فونيتر اكس. لي تكست نديروهم فيغ. شنو بقى الاخر؟ تقريبا هادو هما اللي غنحتاجو. لي زاشيور تا هما نديرو اشيور نديرهم. مثلا يعجبني نديرهم بهاد لا كولور هذا. فوالا سي بون. المهم الا خصنا شي كوطاس شي كالك وحده اخرى راه نرجعو نكريوها هنايا صافي. فوالا نبداو. انا اختاريت واحد ليكزيرسيس ها هو صاوبتو.
ريسامون على قبل هاد لا سيونس هادي صاوبتو غير اليوما نيت غادي نخدمو هاد ليكزيرسيس هذا. فوالا عندنا الصالون عندنا فيه 10 متر ونص على 10 متر تقريبا. نبداو نجيو هنا تنبداو بلي زاكس نديرو اكس هنا عاد نبداو ناخدو لين كليكي بوطون غوش بلا سوري. فوالا كليكي في ليسباس ناكتيفي هاد اورتو كليكي بلا سوري بوطون غوش ديال لا سوري صافي. ونجيو هنايا ندير هاديك 10 متر ونص 1050 سنتيم هي 10 متر ونص. اونطخي هنايا قلنا عندنا 10 متر في السونس الآخر 1000 سنتيم. ندورو عاوتاني 1050 ندورو عاوتاني 10 1000. نقدرو نخدموها بهاد لا فاصون. نديرو اسباس نقدر دير لها هكا تو سامبلومون تجي هنايا الريكتونغل كليكي هنا هو راه هنا تيعطيك هنايا هاد الاتجاه ديال لي زيكس وهذا الاتجاه ديال لي زيكغيك. هنايا في الاتجاه ديال لي زيكس غادي ندير ليه 10 على 1050 وندير كليكي على طابيلاسيون باش يدوز ليا الجهة ديال لي زيكغيك. بغيتو باش يهبط ليا لتحت بغيتو يهبط لتحت غادي ندير موان غندير ليه موان 1000. فوالا اونطخي هاهو تو سامبلومون. نخليه هنايا إذا احتاجنا بلوك واحد نخليو الآخر اللي درنا في الأول. هذا كتقدر ديكومبوزيه و ترجعو تا هو عادي كلين بوحدها. تو ديسيليكسيوني ابخي عندنا هاد لا شومبر هذا عندنا هنايا 4 متر ونص 4 متر ونص وعندنا 2 متر وعندنا 4 متر. فوالا نجيو كليكيو على ديكالي بلا سوري بوطون غوش ديال لا سوري تنكليكيو نديرو ليه 450 اونطخي نهزو لا لين نديرو لها ديكالي هنايا. فوالا كليكيو بوطون دروات هادي نكليكيو عاوتاني بوطون غوش على اونطخي. الكوطاسيون الثانية قلنا عندنا 2 متر نعاودو نكليكيو هنايا ديكالي نديرو 200 ونكليكيو بلا سوري بوطون غوش ونجرو الاتجاه اللي باغي نحطو فيه 200. فوالا نشوفو لو سونس الآخر 200 تصل تما. هنا عاوتاني عندنا 400 200 400 نعاودو عاوتاني ديكالي نحددو لا ديستونس دو ديكالاج 400 اونطخي ونكليكيو على هذا بوطون غوش ونجرو في لو سونس اللي باغي نحطوه فيه. نعاودو نكليكيو بوطون دروات ديال لا سوري اونطخي بوطون غوش عاوتاني ديكالي عندنا 200 كليك اونطخي مشيت كليكي عليه بوطون غوش تقدر ديكالي هنا بغيتي طلعتي الفوق راه ديكاليه الفوق فين ما بغيتي تحدد ليه لو سونس غير بلاصتو. فوالا دابا هادو لي زاكس حنا ديفينيناهم عاد جينا رسمناهم. هاد لي زاكس راه بانو ليا بحال صغار شي شويه الا بغيت نكبرهم اونطخي و تنجي هنايا هنا تندير اوتر تنجي هنايا اوتر و تجي تكليكي عليه هنا و تتكبرو يتكبر شي شويه دير ليه 2.5 نديروها 2 نشوفو واش نديرو 2.5 نديرو ليه اونطخي. فوالا ها هو كبر دابا مزيان.
ابخي ملي تنديرو لي زاكس نجيو نديرو لي بوطو. كليكيو هنايا بوطو، عاد نبداو نديسينيو لي بوطو. لي بوطو عندنا فيهم 25 sur 25. خديت ريكتونغل تنجر هنايا ندير ليه 25 طابيلاسيون 25 اونطخي. وغادي نجي هنايا ندير ليه هدا، نحدد ليه الانترسيكسيون باش يسهل ليا نولي ناخدو من لاكس ديالو. صافي وندير ليه كوبيي ونحطو بلاصتو. نديزاكتيفي اورتو باش ميبقاش غادي ليا غير في هاد اورتو. ها فوالا، ونجي نحطو في لي زانترسيكسيون كاملين هاكا. فوالا كوبيي كولي وحده. فوالا كليكيو بوطون دروات اونطري. صافي حنا حطينا دابا لي بوطو. دابا غادي ندوزو نمسحو هذا بوطون دروات في ليسباس ايفاسي. دابا نديرو لي ميغ نجيو عاوتاني للكالك نقول ليه فوالا كليكيو على لي ميغ كون فوالا داكشي اللي غنديسينيو دابا لي ميغ. فوالا نجيو هنايا الديسان كاينه واحد لايكون ديال ملتيلين مكايناش في هاد لو غيبون هنايا ديسان، راه كاينه هنا كليكي عليها. فوالا هنا قبل ما تبدا هنا راه كيتبين لك هاد جوستيفيكاسيون وهاد اشيل تديفيني بيه ليبيسور ديال الميور ديالك. هي راه كاينه 20 خليوها 20، انا باغي ندير فيه 20 اصلا. صافي تدير ليه 20 تدير ليه اونطري وعاد تجي هنا جوستيفيكاتيف واش بغيتي تا هاد المير غتبدا تكوطي من او ديسو يعني من الفوق ولا او ميليو كليكي من الوسط ولا من التحت. خليها انايا او ديسو من الفوق كليكي دير ليه اونطري. صافي وعاد غادي نجي هنايا نجي هنا كليكي من هنايا ونطور شي هو غادي بالمير كامل. نجي هنا شي هادي تيجرلك من الفوق من برا. حنا غادي نشوفو ليكزومبل ديال منين يجرلك او ميليو ومن التحت شويه غادي يعني. فوالا ندير اونطري. فانا درت لي مير اللي على برا لي مير اكستيريور. ندير دابا لي مير انتيريور. لي مير انتيريور هي من نستعمل هاد القضيه ديال او ميليو من الوسط. نعاود نجي عاوتاني هنايا ديسان ملتيلين وغادي نجي للجوستيفيكاتيف ونقول ليه نول. هاد نول يعني غادي نجر لي مير من الوسط. فوالا غنكليكي دابا الوسط وغادي يجر ليا المير ديالي. فوالا كليكي على اسباس صافي تتخرج لا كوموند. نعاود نكليكي على اسباس تترجع ليا عاوتاني لا كوموند. كليكي عاوتاني بلا ما نعاود نرجع عاوتاني للديسان وداكشي وعادات باش ناخد لا كوموند ملتيلين. عاوتاني كليكي اسباس ترجع لا دوطوكات ياخد لا كوموند عاوتاني الاخر اللي خدا اونطري. هنا نعاود عاوتاني هنا بس عاوتاني كليكي عاوتاني اسباس سيليكسيوني اونطري هنا اسباس هنا اسباس اونطري. كليكي عاوتاني بوطون غوش
كليكي اسباس. فوالا عندنا هاد جوج ديال لي مير. اسباس عاوتاني كليكي على اسباس، عاوتاني سيليكسيوني بوطون غوش ديال لاسوري، كليكي عاوتاني بوطون غوش ديال لاسوري، كليكي اسباس. فوالا دابا حنا درنا هدا راه كولوار، عندنا هدا الصالون، هادي كويزين، هدا الفيسي، وهادو دو شومبر. هاد لي دو شومبر انا راك تقسمتهم على جوج، حيدت هاد المير، هادشي لي كنت درت. فوالا درنا تلاتة، هنايا تلاتة. باش نقادو نعاود نجي هنا ندير ديكالي باغ 300 اونطخي، ناخد هاد لاكس هادا نجرو هنايا. فوالا كليكي بوطون دروا غوش، وغادي نجي هنايا كليكي على اجوستي بوطون غوش، كليكي بوطون دروات باش نفاليدي في ليسباس، وعاد ناجوستي هاد لاكس هادا. نبدا من هنايا ناجوستي هذا، عاد نجي ناجوستي هذا، حيت الا اجوستيت هذا ما يبغيش يتاجوستي ليا، يولي خصني نسيليكسيوني وندير ليه سوبريمي. نبدا من هنا وتما هادي. فوالا كليكي بوطون دروا اونطخي، صافي. وغادي نجي غادي نديبلاصي هاد دابا هنا منسيليكسيونيش فهاد لو سونس هذا، لا نسيليكسيوني في لو سونس لاخر باش يتسيليكسيوني ليا غير هاد المير وهاد لي دو بوطو. فوالا شتي صافي، وندير ليهم ديبلاصي. فوالا نشدهم من هنايا من لاكس نديبلاسيهم هنايا. فوالا ليا داكشي لاخر منحتاجوش. فوالا دابا نكليكي عاوتاني اجوستي فاليدي بوطون دروا مي هاد لاكس هذا. فوالا شنو خلينا دابا غادي ناجوستي داكشي اللي ممحتاجوش، هذا تا هو هنا ناجوستي داكشي اللي ممحتاجوش. هنايا في لي بوطو هاد لي زاكس مبلاش، هاد لي مير تا هما هنايا. شتي الا لاحظتو المير، هاد المير ملتي لاين متيبغيش يتاجوستا. علاش؟ حيت خاصك دير ليه ديكومبوزي يولي كل لين بوحدو، عاد تقدر تاجوستيه. شتي انا واخا يعطي ما تيعطينيش شي، فندير ليه خصني ندير ليهم ديكومبوزي كاملين هادوك لي مير. غادي نكليكي بوطون دروا سيليكسيوني، كليكي هنا شتي سيليكسيونا كامل، نجي هنا ندير ليه ديكومبوزي. فوالا دابا عاد نقدر ندير ليه اجوستي. المهم نجي عاوتاني هنا كليكي على اجوستي فاليدي بوطون دروات، ونجي هنا شتي هو تاجوستا دابا. فوالا هنا نفس الشيء. نخليو البوطو بوحدو هنايا. اجوستيو هادي تا هي، اجوستيو هادشي كامل اللي معندنا نديرو فيه هنا، نخليو غير البوطو بوحدو. لاكس هذا هذا فوالا. عندنا نعاودو عاوتاني هنا كي اجوستي فاليدي بوطون دروات، نعاودو هنا. فوالا ندورو على هاد لي بوطو كاملين بحال ما هكا، اجوستي نقيو هادشي. ديسان خصك تحاول دائما تنقيه مزيان، متخليش فيه قاع لي رومارك. خصوصا لي تكنيسيان، حنا قاع دزنا من هاد المراحل في الاول،
ديما تنبقاو تنزقلو بزاف، تيبقى ديما الشيف ديالك كل نوبة تيبدا يكوريجي ليك، نتا متيعجبكش الحال. ديما البلون ني ديسينيه فيريفيه وحاول تنقيه مزيان هادشي هذا، وفيريفيه مرة وجوج، دائما فيريفي الخدمة ديالك مزيان عاد عطيها، خصوصا بنادم تيكون باقي ديبيتون عامين 3 سنين، تيكون باقي تيدير باقي تيزقل، ديما تيبقى يزقل، راه عادي، هاديك راهي الخدمة. داكشي بنادم ديما خصو يحاول يفيريفي خدمتو 2 مرات 3 عاد يعطيها. غير هي للإشارة، راه دابا عندك في لوطوكاد واحد القضية، إلا بغيتي دير شي اوبسيون ولا شي خدمة ولا شي حاجة، راه كل واحد وكيفاش تيخدم، كل واحد والطريقة ديالو. لوطوكاد فيه بزاف ديال الطرق كيفاش تخدم. دابا انا مثلا تنديسيني هاد الباتيمون بهاد لا فاصون هادي، يقدر يجي شي واحد اخر يديسينيها بشي طريقة اخرى، فهمتي. المهم انا اللي حاولت ندير في هاد الفورماسيون بالنسبة لأي واحد ديبيتون معمرو ما خدم في لوطوكاد يجي يتعلم كيفاش يخدم في لوطوكاد، راه طريقة ساهلة. بديت بالنسبة لبنادم اللي باقي متعرف حتى حاجة كاع، راه يبدا معايا من الاول حتى الاخر حتى نسالي، راه غادي. انا راه عندي 10 ديكسبيريونس، 10 سنين دوزتها بين البيرو ديتود وبين لي شونتيي وبين، يعني نحاول نفيدكم بقدر المستطاع بداكشي كاع اللي تنعرف. هادشي اللي بغيت ندير. باقي غادي ندير دوطخ فورماسيون في شنو سميتو، في دوطخ لوجيسيال. انا يلاه بديت دابا بلوطوكاد، غادي نكمل بعدا لوطوكاد، وغادي ندوز في دوطخ فورماسيون في الروبوبات وفي شنو سميتو لارشيكاد و تيكلا ستركتور. انا بغيت ندير دي فورماسيون في هاد لي لوجيسيال بربعة، حيت بربعة تقريبا خدمت بيهم. دابا راه درت ديكومبوزي لهادو باش ناجيستيو تا هما فيهم. كليكيو بوطون غوش بوطون دروات باش نفاليديو في ليسباس، وعاد تبدا تاجيستي. فوالا افاسي. دابا غادي ندوزو باش نصاوبو لي فونيتر. هذا بعدا نديرو برولونجي لهاد لا كوبيور هادي اللي دارت هنا، فاليديو دروات هنا. فوالا كملنا هادوك لي لين اللي كانوا بقاو مقطعين. دابا غادي ندوز نديرو لي فونيتر و لي بورت. لي فونيتر و لي بورت من الاحسن دير دي بلوك يبقاو عندك في الديسان، اشاك مومون ملي تبغي تحتاجهم غتلقاهم. تجي هنايا بلاتي قبل نديسينيو من بعدا، نكليكيو هنا على هاد ريكتونغل، نديرو فونيتر قبل إيشاب، نجي هنايا للكالك ديما كليكي على فونيتر كوم كوا تتقول لوطوكاد راك غادي ديسيني فونيتر، كليكي في ليسباس وغادي تجر. عندنا نديرو فيهم 140، 140 هي 140 سنتيمتر. ندير طابيلاسيون و ندير على 20 سنتيمتر. فوالا هاهي. ابخي نجي ندير واحد الكاري اللي فيه 10 سنتيمتر sur 10 سنتيمتر، طابيلاسيون 10 سنتيمتر.
نهزو كوبيي نحطو هنايا كولي فوالا، عاود عاوتاني ندير لي كوبيي كولي. تقدر دير لي ميروار ولا كيما قلت لكم راه كاين بزاف ديال الطرق كل كيفاش تعجبو يخدم. انا عز عليا نسامبليفي خصوصا بالنسبه لبنادم يلاه بادي، مخصكش تبدا تكتر عليه باش يلاه باش مبانش لي داكشي راه شي حاجه صعيبه ولا شي حاجه راه واعره. لوطوكاد راه سيت ان لوجيسيال لي ما صعيبش، راه ساهل، غير هو اللي فيه بزاف ديال لي زايكون تيطلب شويه الوقت وشويه البراتيك باش تميتريزيه. ما هو راه ساهل، وتقريبا راه لوجيسيال ديال الديسان ديال كاع لي دومين اندستريال، كلشي راه تيديسيني بلوطوكاد. فوالا دابا نديرو كريي ان بلوك، تكليكي على كريي بلوك، تجي تدير شوا دوبجي، تشوازي هاد لوبجي، تفاليدي اونطري، تعاود تشوازي ان بوين، كليكي على هادي فوالا، و تتسمي لوبجي ديالك فينيتر فوالا. فوالا صافي، و تدير اوكي. فوالا حنا كريينا بلوك ديال فينيتر. نصاوبو بلوك واحد اخر ديال لي بورت تا هو فوالا. نحطو بعدا هاد لي فينيتر، نديرو هنا كوبيي، نسيليكسيونيو من لاكس، نحطوه هنايا، نجيبو هنا لاكس. تما متكونش فينيتر، كاين كراج تما، هاهي فينيتر، نجيبوها فهاد السونس، نديرو ليها روطاسيون، نجيو هنا روطاسيون فوالا، نشدوها من هنا، نكليكيو على اوغتو اكتيفوه باش تقاد لينا تجينا فيرتيكال. سيليكسيونيوها كوبيي، سيليكسيونيوها من لاكس من لو سونتر ديالها، نديزاكتيفيو تاني لايكون اوغتو، نجيو هنا للسونتر، هيا راه تجي تكليكي تيعطيك لو سونتر، نجيو هنا عاوتاني هنا لو سونتر فوالا. بالنسبه لهذا انا نديرو تيكونوا فيه دي فينيتر لي صغار شويه، غادي نجيو لهاد الفينيتر غادي نديرو ليها ديكومبوزي وغادي نصغروها، تنديرو لها ريتيري، سيليكسيونيو فوالا، دير اونطري، تو سبيسيفي لو بوين دو باز، ها هي غادي نقول ليه فهاد لو سونتر هذا نقص ليا من 40 سير ب40 فوالا، هي ولات فيها غير 80 وقيلا ولا ولات فيها مترو. صافي نكوبيي، سيليكسيونيوها كوبي، نجيبو هنايا عاوتاني لو سونتر فوالا اونطري. هنا غادي نديرو كراج، نحيد هادشي هذا، نحيد هاد الفينيتر، افاسي، نسيي افاسي تا هو، افاسي فوالا. نجيو هنا نديرو بورت، سيليكسيونيو لين، كليكيو فوالا، هاهي نعاودو نديرو لي نوطخ لين هنا تقريبا في لا مواتي فوالا. ها هو عندنا كراج هنا فوالا. دابا سيليكسيوني المسافة هادي، نديرو لي زوفيرتور ديال لي بورت، نجيو هنا ديكالي، نديرو 100 تقريبا، ديكالي هنايا 100. هذا تا هو هنا 100. لا هذا نديرو فيه 74 ديال الطواليت. هذا تا هو هنايا 100. هذا تا هو نديرو ليه باش نديرو هنايا فوالا.
الشي راه مواصلش، غادي نبرولونجيو، كليكيو هنايا، فاليدي بوطون دروات، نبرولونجي حتى يوصل لهنا. فوالا، ابخي نكليكي على اجوستي، نفاليدي بوطون دروات، نسيليكسيوني هادشي، نقطعو نحيدو هدا بلاصة الباب، هادي تا هي اجوستي. لا ميم شوز بالنسبة لكلشي. نعاودو هنا، كليكي على برولونجي، فاليدي بوطون دروات، برولونجي عاوتاني، فوالا، عاوتاني هنايا لا ميم شوز، نعاودو عاوتاني هنا، فوالا، كليكي عاوتاني اجوستي، فاليدي بوطون دروات، ajuster, voilà, c'est bon, c'est bon. C'est bon. كاين لي غالبا لي كراج تيديرو الناس واحد لابورت من الدار لداخل تدخل ديريكت لهاد الكراج، غادي نديرو حتى هو، كليكي فاليدي ديك هادي، كونطري، برولونجي، فاليدي بوطون دروات، كليكيو على اجوستي، فاليدي بوطون دروات، فوالا، اجوستي، فوالا. دابا غادي تبقى عندنا لابورت ديال الفيسي حتى هي، كليكيو ديكالي، غالبا تيكونو فيهم هادوك لي بورت 70 74 فيهم 74، كونطخي، فوالا، كليكيو على برولونجي باش تا هو نقطعو، فوالا، كليكيو بوطون دروات، كليكيو على اجوستي، فاليدي بوطون دروات، فوالا، سي بون. دابا بقى لينا دابا غادي نكريو لي بلوك ديال لي بورت، نديسينيو اون بورت، غادي نجيو هنا، فوالا، نديرو فيها ديك 10 بابيلاسيون، 10 اونطري، فوالا، نجيو هنايا بورت، هنا لو ميليو، عاوتاني السونس لاخر، فوالا، نجيو اجوستي، ماشي échappe، نديكومبوزيو هاد لوبجي، كليكيو باش نقدرو اجوستيو، كليكيو اجوستي، فاليدي بوطون دروات، اجوستيو، هادشي نحيدو، فوالا. هذا نسيليكسيوني، ندير ميروار، نجي ناكتيفي بوطون اوتو، كليكي اوخي، صافي، ونجيب هذا ندير ليه ديبلاسي، نجيب هذا تا هو ندير ليه ديبلاسي، فوالا، بون. ابخي غادي نكليكي لين، نجي نكليكي هنا، نجرب هنايا لين فيها 90، هادشي إشاب، ندير 90، ندير طابيل الدوغري، شحال نمشي هاديك، كليكي لين، فوالا، تنسى خاص نكليكي على ريكتونغل، فوالا،
بغيت انا يعطيني في لو سونس اكس ولا لو سونس ايكغيك باش ندير طابيلاسيون ندوز ليا لو سونس ايكغيك. فوالا ندير عندنا 90 وندير طابيلاسيون وندير موان باش تهبط ليا لتحت موان 5. فوالا صافي سي بون. وغادي نجي هنا غادي ندير ارك باغ 3 بوان هنا نجي هنايا فوالا صافي. وغادي نجي هنا وندير كريي بلوك ندير شوا دوبجي هنا فوالا صافي. ندير اونطري نشوازي لو بوان دو باز كليكيو مثلا هادي صافي نسميه بورت اونطري. فوالا ملي تتبغي دابا بورت تجي غير هنايا انسيري هو عندك كليكي عليه وتجيبو تحطو فين بغيتي. خاصني بورت هنا خاصني عاوتاني بورت واحد اخر هنا انسيري هنا ولكن هذا مخدامش ليا هنا. اش ندير ليه؟ ندير ليه ميروار ندير اورطو اوكي صافي. هذا نمسحو هنا نخليها نحتاجو عاوتاني ندير ليه ميروار وحدة اخرى يشرب يجيني تما نعاود ميروار فوالا اونطري سي بون صافي. هذا نحيدو منحتاجوش سوبريمي وهذا نسيليكسيونيه كو ديبلاسي نجيب هنا ولا راه حطيت بلاصتو. هذا نحتاجو في البيت الاخر في ديك لاشومبر هنا سي بون. بقى خصني واحد هنا هذا نيت غادي ندير ليه عاوتاني ميروار هنا اونطري نشدو ندير ليه ديبلاسي هنا فوالا سي بون. فوالا انا حطيت دابا لي بورت بقات ليا هاد لابورت هادي ديال 74 صوبة حتى هي سيغ بلاص كاع لينا فين هي ريكتونغل فوالا ندير ليها 10 طابيلاسيون 10 اونطري فوالا نشدو ديبلاسي ندير ليه كوبيي هنا فوالا ناخد لين اسباس تكليكي اسباس لين ظاهرة قلنا نديرو ديكومبوزي ونجيو اجوستي فاليدي بوطون دروات بصح فوالا بصح هذا عاوتاني من هنا سي بون. كليكي بوطون دروات اونطري عاوتاني جي لين فوالا سي بون تاني لين سي بون. ونجي عاوتاني اجوستي فاليدي بوطون دروات سيبريمي عاوتاني هذا من هنا سي بون. نجي عاوتاني هنا ريكتونغل كليكي هنا فوالا عندي هنا دابا غادي في السونس موان
غادي ندير ليه موان 60 موان 60 و في لو سونس ديال لي زيكغيك لا مدرتش موان 60 طابيلاسيون وغادي ندير ليه موان 5 اونطري سي بون صافي. ناخد لي ارك با تخو نحيد لوغطو فوالا سي بون فوالا. حنا دابا درنا لي بورت لي فenêtre ندوزو لي تكست ندوزو لي تكست نجيو هنا نديرو لي كوطاسيون نديرو لي تكست بحال تكست صافي. نجيو هنايا تكست اون سول لين هنا نخدم لورطو كليكي عاوتاني هنا لتحت في هاد لو سونس ونكليكي عاوتاني في هاد لو سونس باش يعطيني كتبة واقفة. نكتب تما مثلا عندي صالون فوالا صافي. وندير اونطخي جوج مرات غادي نشدها نديبلاسيها هنايا من هاد لو بوان ندير هنايا ايشيل شعرة جاتني كبيرة بزاف كليكي الوسط نصغرها 0.5 نعاود نزيد نصغرها باقا كبيرة 0.6 صافي اكسبتابل باش هنا صافي. وندير ليها كوبي كولي ونبدا نبدل نحطها هنايا هنا ديزاكتيفي هاد اورطو هنا هنا صافي. هنا ندير هنايا نخلي هدا راه يكون صالونيت هنايا عندنا كليكي دو فوا فوق منا صافي تموديفي هنا عاوتاني هنايا كليكي فوق منا هداك نديرو كويزين هدا هنا شومبر هنا عاوتاني شومبر وهذا راه كراج سي بون. جاوني كبار شي شوية صغرهم 0.8 0.8 sélectionner échelle 0.8 déplacer شي شوية هادي c'est bon. Cliquez en droite tout désélectionner de cuisine et صغرها شي شوية le point de base 0.8 ديما sélectionner le point de base ملي تبغي تصغر تسيليكسيوني بوطون غوش تجي تكليكي على ايشيل تيقولك سيليكسيوني لو بوين دو باز من غادي يصغر لك ملي تكليكي هنا تصغر وتجي عندها تما 0.8 ايشيل 0.8 سي بون. فوالا شنو بقى لينا بغينا لي كوطاسيون ندير هنا نجي نكليكي كوطاسيون ونجي ناخد لي كوطاسيون هنا كليكي من هنا هنا اونتر اكس ديما تاخد لي زونطراكس واخا هو خرجلك لي كوطاسيون بهاد لي كولور انا غادي نبدلهم كليكي من هنا لهنا كليكي
كليكي على اسباس يعاود يخرج لك نفس الكوموند. فوالا سي بون. فوالا روتاسيون جلوبال من راس الراس. سي بون. غادي نجي انا هنا انوطاسيون، وهنايا غادي نجي هنا ايزو 25 كليكي هنا، وغادي نجي نموديفي. غادي نكليكي هنايا هنا التكست غادي نديرو بالخضر، وغادي نكبرو، وغادي نجي هنايا السيمبول ديال الفلاش حتى هو غادي نكبرو، و لي لين دو كوت و لي لين داطاش غادي نديرهم اون ماجنتا تا هما. فوالا وغادي نحيد هادوك لي فيرغول، فوالا نخليها بلاش. سي بون. كليكي اونطري فيرمي. هما تبدلو تيبانو لي باقي صغار شي شويه، غادي نزيد نكبرو هنا موديفيي ديال التكست نديرو فيه 25 هنا، ونجي هنايا السيمبول تا هو نديرو فيه 25 نديرو اونطري فيرمي. فوالا هما كبرو عاوتاني شويه بزاف. المهم تتبقى تريقل تما، تبقى داكشي لي عجبك حتى يفادلك. فوالا سي بون. بقى لنا هاد الباب هذا ديال لونطري، نجيو حتى هنايا نديرو ديكالي بارسو اونطري، نجي هنا اونطري، نجي هنايا برولونجي سي بون. نجي عاوتاني هنا اجوستي فوالا دي بوطون دروات. فوالا حيد هادشي سي بون. نجيب باب من هادا مثلا، نجيب هادا ندير ليه كوبيي، نجيبو نحطو هدا هنا، ودير ليه روطاسيون سيليكسيوني روطاسيون، نخدمو اوغطو. فوالا سيليكسيوني ديبلاسي. فوالا غادي ندير ليه ديبلاسي. فوالا تقريبا صافي هادشي اللي كاين في الديسان.